كثير عبالي هيدي البطاطا المشويه اللي بيجي معها زبدة وجبنه وخضار وقصص، وصراحة انا ما بعرف الا محل واحد من بين كل يلي حوالي بيعملها كثير طيبه، Eddie's Street Food. طلبت وحده سجق potato. الكعكه اللي شفتوها بالفيديو تسلية يعني حمينا فيها. هيدا راس البطاطا سعره 750 ألف. ننزل هيك ونطلع هيك، ناخد لقمة فيها من كل شيء. يعني عن جديد ننزل نطلع هيك، لقمة فيها من كل شيء. هيدي جربتها بتركيا على فكرة، اللي عنا هون بلبنان أطيب. كل شيء بلبنان أطيب. تاخد أول ملعقة ما عادش فيك توقف. هلا في عالم رح تحسها طيبة، عالم رح تحسها خبصه، اكتبوا لي انتم شو رايكم بهالبطاطا؟ هيدي من الخبصات القليلة اللي بحب اكلها، وهيدا المحل بالذات بيعملها كثير طيبة، بحس كنت لازم اجيب اثنين.